ربي يرحم خوتنا حراقه اللي ماتوا ان شاء الله يا رب، ان شاء الله. ويحيوا علينا السلال هذاك المواطنين مدينة قسنطينه، قلت لكم يحيوا السلال. سلال لا نريد، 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 سلال لا نريد. وهذوك اللي ماتوا في الترك ربي يرحمهم ان شاء الله، او خاوتنا، ونقولوا لامهاتهم ان شاء الله الصبر والسلوان، وان شاء الله بربي حقهم ما يروحش هكذاك، ما ماتوش باطل ان شاء الله هكذا. ان شاء الله يا حنا اللي رب. نغيروها، حنا اللي نغيروا الحكم، هذاك الحكم حنا نغيروه. ورشيد نكاز قلتو français، بوقرة مالا منين؟ بوقرة مالا منين؟ وين زايد بوقرة؟ كي زايد في فرنسا، علاش هو جزائري؟ كار مجاني، كار مجاني، علاش تعطوا له capitaine؟ العربية. ما يعرفش حتى العربيه. وكي تهضروا على النشيد الوطني، كي تهضروا على النشيد الوطني يا خويا، علاش ما ديروش يوم عيد على مفدي زكريا وكاع؟ ياك كتب تعرفوا كي قسما. تهضروا هو اللي كتب قسما. شغل قسما رديتوها سورة البقرة، استغفر الله يا ربي. احنا ما عندنا لا، احنا ما كان لا قسما لا والو، عطونا حقنا، كي تعطونا حقنا حوسونا نولوا هكذا. Les conseils راهم يشدوا علينا الرشوة باش يعطونا صوالحنا، بيعاونونا يقول لك اعطيني 2000 اورو، 1500. وعبد الله في اثينا رجلو كاع طايره، قال له اعطيني 1500 باش نعطيك ال passeport تداوي به هكذا. مالا حنايا شوف، حنا رانا مع رشيد نقاز هكذا، حنا نريد التغيير، رانا حابين ما نسحقوكش الرئيس يا هذا اللي سلال، راه ما نسحقوكش. اللي راه يحبوه، رانا باغيين نولوا هكذا. لا من العفرون. وهذو كاع جزائريين هذو، كاين قسنطينه، كاين بوفاري، كاين عنابه، كاين ديارت، كاع خويا. يا رب خاوتنا المغاربة التوانسة هنايا. شوف الغاشي كاع خاوتنا، ونقولوا لامهاتهم ان شاء الله الصبر والسلوان، وان شاء الله بربي حقهم ما يروحش هكذاك، ما ماتوش باطل ان شاء الله هكذا. ان شاء الله حنا يا اللي رب. نغيروها، حنا اللي نغيروا الحكم، هذاك الحكم حنا نغيروه. راك تموت كي شارون، راك تموت كيما شارون، ما بقى لكش وروح ان شاء الله. الله يسهل عليك يا سلام، بلادنا ما كان والو، ما نولو حنا ماناش مولين، حنا من هنا. ديروا الكره عبد الله.